وهلا رجعت لكم راح فرجي لكم ملابس اللي راح اخدها على رياضة. هاي هن ملابس الرياضة. هاي بنطلون يعني بنطال، وهاي الشورت، وهاي كنزة تبع ريال مدريد، وهاي بوط اشتريتها، هاي احسن بوط مفضل عندي، وهاي جنطة تبعي. راح احط هدول الملابس جوا هون. في عندي هدول يعني 2 وحدة. في عندي سحاب سر يعني، وفي وهلا عندي شو اسمه بيجامة علي، مشان اول حصة عندي رياضة ما اقدر البس بنطال وبعدين اروح المدرسة البس بيجامة. هلا عندي بيجامة وبعدين راح اصورلكن بيجامة يعني. وهلا تعالوا خلونا نحط هدول ملابس بالجنطة. السلام. اول شي كنزة، لانه كنزة ابيض مشان بوط راح احطها بالجنطة، ما بصير راح يخرب لي كنزة تبعي. وهاي شورت ابيض، بعدين بنطال مشان احطها ما في شي اذا خربت. وهدول بوط. وهلا خلصنا. راح اقولكم شغلة. هلا انا بعرف انا مشجع ريال مدريد، يعني امبارح لعبوا وخسروا. اذا انتو يعني مين بيشجع ريال مدريد او برشلونة حط لايك على قناتي واشترك بقناتي، واكتبوا بالكومنت انتو يعني اي فريق بتشجعوا، ريال مدريد، برشلونة، باريس سان جيرمان، حيلا فريق اذا انتو بتشجعونه اكتبوا بالكومنت تحت. وهلا راح اروح يعني راح اجهز حالي مشان اروح على المدرسة. تعالوا نشوف مع بعض.